السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. باش نكمل في السيركوي RLC ليبر امورتي. مي قبل ما نشوفوا ليكواسيون ديفيرونسيال، باش نشوفوا حكاية الانفلونس نتاع الريزيستونس على الامورتيسمون. اوكي، دونك شنو هي الريلاسيون ما بين الريزيستونس، دونك الفارياسيون نتاع الريزيستونس نتاع السيركوي والامورتيسمون. اوكي، باهي هني كي نحكيو على الريزيستونس نحكيو على الريزيستونس توتال نتاع السيركوي. واضح؟ باهي الحكاية اللي لازمنا نعرفوها هني اللي سي دونك ريزيستانس اير اوغمونت. كي نتحدث على الاير دونك نتحدث على الريزيستانس توتال نتاع السيركوي. واضح؟ مانيش نتحدث كان على الاير نتاع الريزيستور، نتحدث على الريزيستانس توتال. دونك ريزيستانس نتاع الريزيستور ومعاه البيتي تير نتاع البوبي. واضح؟ دونك اللي كان الاير توتال ريزيستانس توتال نتاع السيركوي اوغمونت، اش ماشي يصير؟ لامورتيسمون اوغمونت. دونك لامورتيسمون اوغمونت. باهي اش معناها لامورتيسمون اوغمونت؟ باهي الحكايه باش يصيروا كنطلعوا في لامورتيسمون، الحكايه الاولى اللي لي نومبر دونك d'oscillation باش ينقص، دونك لو نومبر دوسيلاسيون ديميني. هذه الحكايه الاولى. الحكايه الثانيه لابسيدو بريود تي اوغمونت. واضح؟ دونك نطلع في ريزيستانس باش نطلع في الامورتيسمون. اش مش يصير؟ دونك يطلع الامورتيسمون لو نومبر دوسيلاسيون ديميني ولابسيدو بريود تي اوغمونت. واضح؟ باهي الحكايه الاخرى اللي لازمنا نعرفوها هي حكايه الريزيستانس كريتيك. دونك كي باش نبدل الكولير باش نكتب لكم هني حكايه ريزيستانس كريتيك. اوكي، ريزيستانس كريتيك. باهي شنو هي حكايه ريزيستانس كريتيك؟ دونك ريزيستانس كريتيك هي لا ريزيستانس دونك سي لا ريزيستانس لا بلي فaible pour laquelle ICDT ودي مام معناها الكي دي تي والاي دي تي والاي ار دي تي، دونك كلهم كيف كيف. كنت حتى على الاي سي دي تي معناها راهي نفس الحكايه للكي دي تي والاي دي تي والاي ار دي تي. باهي دونك قلنا سي لا ريزيستانس لا بلي فaible pour laquelle اي سي دي تي نو سي بلي. اوكي، معناها ما عادش ثمك حكايه لوزيسيلاسيون ومره بوزيتيف ومره نيجاتيف. واضح؟ باهي هنيكاتي كيفاش باش تكون الكورب نتاع الاي سي دي تي؟ دونك الاي سي دي تي باش تكون كيما هكا، باش تخرج بار اكزومبل من الفالور ماكسيمال نتاعها. دونك نقولوا هنيكاتي مثلا دونك هذه اي سي ماكس باش تمشي وتهبط حتى توصل للزيرو. اوكي، دونك ما عادش باش تعمل هكا الفارياسيون مره بوزيتيف ومره نيجاتيف. اوكي، دونك الكورب باش تكون كيما هكا. واضح؟ دونك الكورب نتاع الاي سي دي تي كما قلت لكم باش تكون كيما هكا ديريكتومون باش تمشي للزيرو، ما عادش باش تعمل حكايه الفارياسيون مره بوزيتيف ومره نيجاتيف. واضح؟ في الكام تاع ريزيستونس كريتيك دونك هنا نقولوا اللي عندنا ريجيم كريتيك. واضح؟ ريزيستونس كريتيك هذه ديما نوتي ار سي. اوكي، دونك ديما نوتي ار ان دي سي معناها ريزيستونس كريتيك. واضح؟ باهي تو باش نشوفوا الكورب نتاع الاي سي دي تي. دونك وقت اللي تكون عندنا ريزيستونس اصغر من ريزيستانس كريتيك، وقت اللي تكون عندنا ريزيستانس اكبر من ريزيستانس كريتيك. اول حاجه باش نبدو وقت اللي تكون عندنا ان ريزيستانس ار اصغر من ريزيستانس كريتيك. واضح؟ دونك نيكيت نقولوا اللي عندنا ريجيم سيدو بيريوديك. واضح؟ به الكورب نتاع الاي سي دي تي كيفاش باش تكون هنيكاتي؟ دونك اول حاجه باش نرسم الريبير. دونك نيكيتي كالعاده عندنا طون اون سكوند، نيكيتي الاي سي اون فولت. الكورب نتاع الاي سي دي تي باش تكون كيما هكا. هاني كاتب بما ان ريزيستانس ار دونك اصغر من ريزيستانس كريتيك، دونك باش يكون عندنا ديزوسيلاسيون. واضح؟ دونك الكورب نتاع الاي سي دي تي باش تكون كيما هكا. بار اكزومبل باش تخرج من الفالور ماكسيمال نيكاتي، دونك باش تكون كيما هكا. واضح؟ دونك هاني كاتب عندنا ديزوسيلاسيون بما ان الاي سي دي تي دونك ال فاري مره بوزيتيف مره نيجاتيف اوتور دو اي سي دي تي ايكال زيرو. واضح؟
دونك كيما قلت لكم هنيكاتي وقت تكون عندنا اير انفيريور من ريزيستانس كريتيك دونك نقولوا اللي عندنا ريجيم بسيدو بيريوديك. واضح. تو باش نشوفوا وقت تكون عندنا ريزيستانس دونك اكبر من ريزيستانس كريتيك دونك هنيكاتي باش نعمل اير سوبيريور ار سي. اوكي باهي اول حاجه دونك هنيكاتي نقولوا اللي عندنا ريجيم ابيريوديك دونك نرسم الكورب نتاع الاي سي دي تي دونك هنيكاتي عندنا طون ان سكوند هنيكاتي اي سي ان فولت. باهي التونسيون تاع الاي سي دي تي دونك في ريجيم ابيريوديك باش تكون كيما هيك دونك بار اكزومبل باش تخرج هنيكاتي من الفالور ماكسيمال دونك باش تمشي تهبط حتى توصل للزيرو. واضح. دونك الكورب باش تكون كيما هيك. باهي شنو الفرق ما بين الكورب نتاع الاي سي دي تي في ريجيم ابيريوديك دونك الحكايه هذه في الريجيم كريتيك اللي هي الحكايه هذه باش نشوف الديفيرونس هنيكاتي باش نرسمهم مع بعضهم. اوكي دونك الزوز باش نعملها في نفس الريبير. دونك هنيكاتي عندنا حكايه الريجيم ابيريوديك دونك هذه في الريجيم ابيريوديك. باهي نرسم الكورب اي سي دي تي دونك في ريجيم كريتيك. في ريجيم كريتيك الكورب باش تكون كيما هكا. واضح. دونك باش تجي تحت الكورب نتاع الريجيم ابيريوديك. اوكي دونك هذا ريجيم ابيريوديك والكورب هذه هي نتاع الريجيم كريتيك. واضح. باهي دونك هذه حكايه الامبليونس نتاع ريزيستانس على الامورتيسمون ان شاء الله يكون كل شيء واضح. نكمل ان شاء الله في الفيديو الجاي نشوفوا حكايه ليكواسيون ديفيرونسيال.